السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات النظام الشامل. ولو عايز تنفذ أي حاجة من المحتوى الحالي يفضل يكون تحت إشراف طبيب تأكد إنها متوافقة مع الأنظمة الصحية الموجودة في بلدك. حلقة النهاردة يلا بينا نعملها إن إحنا نتعامل إزاي مع الشخير. الشخير من المشاكل اللي بقت منتشرة جدا دلوقتي، والناس بتنام وهي مرهقة فجسمها بيرتخي قوي وتحصل عملية الشخير. الحلقة دي مش موجهة للناس اللي هم عندهم زائدة أنفية أو عندهم لحمية، أو اللي هو بينطق الميم به بسبب هذا الموضوع، اللي هي لأن ممكن إن هي تكون كبرت لدرجة إنها عاملة، يعني ممكن توصل لحد زي كرة تنس الطاولة الزائدة الأنفية دي، أو اللي هي اللحمية. فمحتاج إن هو يعمل جراحة لأن هو دلوقتي عنده انسداد في المجرى التنفسي، يعني هو حتى ما بيعرفش يتنفس وهو صاحي. فالحلقة دي مش موجهة للي عندهم زائدة الأنفية، ونتمنى لهم طبعا دوام الصحة والعافية بعد ما يعملوا العملية إن شاء الله. إنما الحلقة دي موجهة للناس اللي هي يعني هي بشكل طبيعي، هي طبيعية جدا وبتنفس بشكل طبيعي أثناء النهار عادي خالص، لكن لما بينام بيشخر. وطبعا ما يكونش السبب إن هو بياخد أدوية بترخي جسمه، ودي احنا عاملين لها حلقة هنسيب الرابط بتاعها في الوصف في آخر الحلقة، عن الأدوية اللي بتكون سبب، هي السبب في الشخير. يبقى هو إنسان عادي خالص. النهاردة بقى بنعرفه إزاي إن هو يتخلص من الشخير نهائيا وبطريقة طبيعية من غير أي أدوية من غير أي حاجة إن شاء الله، وطبعا تعمل أي حاجة تحت إشراف طبيب. طيب، أول حاجة مبدئيا إن أنت لما بتيجي تتكلم أو بتيجي تبقى تخلص كلام وتصمت، المفروض إن أنت فمك بيتقفل. لأن يعني في ناس وهي بتيجي تتكلم بعد ما بتيجي هي خلاص خلصت الكلام ومثلا بتستمع للي قدامها، بتلاقيه فاتح بقه كده. فهو هو اتعود ان هو ياخد الهواء بشكل مزدوج من الانف ومن الفم. فالانف هي المكان الوحيد للتنفس، مفيش حاجة اسمها ان انت تتنفس من فمك غير وقت طوارئ، يعني دي ربنا عاملها لك، وطبعا لله المثل الاعلى، عاملها لك كمنفذ اضافي. مناخيرك اتسدت يبقى عندك منفذ اضافي للتنفس، انما مش هي الاساس. في ناس طول الوقت وهي فاتحه بقها. طب ايه اللي بيحصل بقى لما تنام؟ اللي انت اتعودت عليه وانت صاحي بتعمله وانت نايم لا اراديا. يعني معنى كده ان انت بتسمح للهواء ان هو يتدفق، وطبعا هو بيتدفق بشكل مضطرب، فيبتدي يعمل الحركه، يبتدي ان هو يخلي الانسجه الانفيه تضطرب وسقف الحلق والحلق من جوه، ويبتدي يعمل الاصوات المعتاده بتاعت الشخير. الكلام ده احنا كنا شرحناه في حلقة سابقة عن الطريقة الصحيحة للتنفس، هنسيب الرابط بتاعها في آخر الحلقة برضو عشان تشوفها وتشوف بالتفصيل. بس دي الخلاصة بتاعتها، لو عايز تشوف بالتفصيل أكتر من كده لأن احنا عاملين حاجات كمان معاه، يبقى يفضل إن أنت تشوفها. طيب، الكلام ده بقى هيفيدني في الشخير في إيه؟ أول حاجة إن أنت تتعود إن أنت تتنفس من الأنف فقط، فيبقى كده انت مهما حصل مش بقك مش هيتفتح وانت نايم. ليه؟ لان انت اتعودت وانت صاحي بشكل لا ارادي، ما انت بتتدرب عليها اراديا لحد ما تبقى خلاص عادة عندك لا اراديا. ما ينفعش ان انت خلاص مش هتفتح بقك وانت نايم خالص. يبقى انا بعد ما اخلص الكلام تنفس من هنا، لا اله الا الله، بقك هيتفتح بذكر الله. مش ما بتردش على اللي قدامك يبقى بقك مقفول، يا اما بتذكر الله. طيب، بعد كده هعمل ايه بقى؟ انا عايز اتاكد ان مجرى الهواء مفتوح بشكل كويس وانا نايم. فعشان مجرى الهواء يكون مفتوح بشكل كويس لازم يبقى راسي راجعه كده لورا شويه. في ناس وهي بتنام بتروح نايمه كده، يعني غاطس براسه، دقنه لمسه الذقن بقى، مش شعر اللحيه، لا الذقن نفسه لامس صدره، عامل كده. فالنومه دي بتقفل المجرى التنفس، فبيضطر ان هو يفتح بقه.
لا، انا عايز مجرى التنفس يكون مفتوح. حتى دي اول حاجه بيعملوها في الاسعافات الاوليه، ان هو يبتدي يرجع راسه لورا كده عشان يبقى مجرى التنفس مفتوح. يبقى انا وانا نايم راسي راجع لورا شويه على المخده. طيب اتاكد بقى ازاي ان انا بقي مقفول وانا راسي راجع لورا شويه؟ ان انا في الوضع الطبيعي وانا صاحي تبقى راسي معدوله، ما بتبقاش راجعه لورا. يبقى انا بفتح بقي كده وارجع راسي لورا وارجع اقفل بقي تاني. هحس على طول ان المنطقه دي اتشدت، بقت مشدوده. ليه؟ لان انت مش معود العضلات اللي هنا انها تستطيل، مش معودها انها تبقى طويله، مش معودها انها تبقى لينه، تبقى مرنه. فانت بتفتح بقك وبعدين ترجع راسك لورا وبعدين تروح قافل بقك، تحس الحته دي على طول شدت. خليها على الوضع ده شويه، خليها على وضع الشد ده شويه. ليه؟ عشان اعمل استطاله للعضلات اللي هنا ان هي تبقى مرنه. فلما ارجع راسي وانا نايم وانا متعود لا اراديا وانا صاحي ان انا قافل بقي باستمرار، فلما ارجع راسي لورا وانا نايم بقي ما يفتحش لوحده. على فكرة الحكاية دي هتفيدك في حاجات تانية، ان انت مثلا الالتهابات بتاعة الحلق عندك هتبقى صفر تقريبا، مفيش. لان سبب التهابات الحلق ان الهواء ده اعمال داخل خارج طول الليل على حلقك، تصحى الصبح عندك التهاب الحلق، تجري بقى ستريبسلز ومضادات حيوية ومش عارف ايه وبتاع، والحل بسيط زي ما انت شايف. يبقى انا عودت عملت استطالة هنا للعضلات. طيب ايه برضو هتنفس من الانف وهتعود على الوضع ده. طيب عايز اعمل حته بس كده ضمان اضافي. هعمل حته ضمان اضافي ان انا هعمل زي ما كان الرسول صلى الله عليه وسلم عندما ينام كان ايه؟ يضع يده تحت خده. يبقى انت بالابهام اكد لي على الفك بتاعك انه مقفول. يعني انت ممكن بالابهام كمان وبالراحه من تحت كده. بس الوضع ده بيوجعني، وجهي بيوجعني. مره بيوجعك وبتاع لحد هتتعود عليه ان شاء الله. طب ايدي بتتشنج، بلاقيها مش عارفه، يعني ما بعرفش احطها في الوضع ده. شويه شويه هتتعود. وخصوصا بقى ان انت لما بتعملها حب السنه وحب الرسول صلى الله عليه وسلم هتلاقيها انتظمت معاك. يبقى انت بتضمن، دي ضمان، الايد دي ضمان ان انت حاططها تحت خدك وماسك بيها فكك. يعني مش ماسك قوي يعني، انما يعني زي ما تقول ايه، زي الترباس كده، يمنع ارتداد الفك ان هو يتفتح. وتقدر بقى ساعتها ترفع راسك ساعتها وتنام احلى نومه ان شاء الله. لو اتعودت على التنفس ده وانت صاحي، ويا ريت تشوفوا الحلقه، المفروض الرابط بتاعها يكون وصل يعني بقى جنبي دلوقتي. اما تتعود على التنفس الصحيح وان انت تتنفس من هنا بس وهتكتفي بكميه الاكسجين اللي جاي من هنا بس، هتلاقي في حاجات كتيره في جسمك بقت كويسه ان شاء الله. وبكده بخص حلقتنا النهارده، ونتمنى للجميع دوام الصحه والعافيه، واستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.